حكم الحامل والمرضع في رمضان إن تأكد لهما من الطبيب وقوع الضرر على أحدهما أو كليهما، هي أو الطفل أو كليهما معا، فلا محالة أنها تفطر سواء كانت مرضعة أو كانت حامل. أما إنها مثلا ما فيش، الطبيب لم يخبرها لكنها شعرت هي بأنها ستتعب وخافت من الضرر، فأيضا إذا شعرت أنها ستتضرر هي أو الطفل فيجوز لها الإفطار وتعود وتقضي هذه الأيام بإذن الله.